خويا نبيل، قبل ما نبداو نهضروا على الخدمه، وقبل ما الحاجه الاولى، قبل ما نبداو نهضروا ثاني على ليبرجمون من هنا، كمل لي ساعه فهمنا، باسكو خاوتنا يحبوا يفهموا بزاف الحوايج المهمين اللي لازم يديروهم في الجزائر قبل ما يجيو باش يعطيوهم الفيزا ايتو. لي شونس. قلنا تروح تدير في كومبوس فرانس، لازم يكون عندك البي 2 باش تقدر تنسكريفي في واش اسمه. وكي تحب تنسكريفي واش هي المعدل المطلوب، باغ اكزومبل لا موين لازم تكون مينيموم، واش هي لا موين مينيموم اللي على حساب معرفتك انت يعطيوك فيزا ولا يقبلوك في هذيك الجامعه. هو باش يكون عندك فيزا مضمونه عندك 3 شوز خاوتي. عندك تي سي اف بي 2 مينيموم، وعندك تري امبورطون خاوتي لي ريليفي دو نوت. يلزم يكون عندك ريليفي دو نوت شباب خاوتي، ما يلزمش تدخل بزاف على طراباج. داكور، يلزم يكون عندك ريليفي دو نوت شباب، راك تعرف كيش دير. وثاني تروازيام دي شوز اونتروتيان في كومبوس فرانس. هذاك سي تري امبورطون باسكو علاه حتجوز اونتروتيان مع السيد هكا سي دي فرونسي في كومبوس فرانس. يقول لكم خاوتي بارمي لي كيستيون اللي راح يعطيك كي تكمل قرايتك اسكو راح تريح في فرنسا ولا تولي للجزائر ولا تولي للجزائر. انت هنا راح تحير واش تقول له. تقول له ريح في فرنسا، يقول لك كيفاش تروح وتما الجزائر راهي تسحق دي فيوتور انجينيور ناس قرات كذا كذا. يقول لك قرات كاع الجزائر ومن بعد تمشي لفرنسا. تقول له راح نولي للبلاد، يقول لك كيفاه تخلي كاع فرنسا والحياه وزعما تكون موالفت بالحياه الاوروبيان كما يقول لك، وتعاود تولي للبلاد. الثم يلزم تقنعوا. انا باغ اكزومبل طحت مع وحده مراه فرونساز كذا، سقساتني قالت لي زعما علاش راك حاب تروح انا قلت لها حاب نروح اون فرونس. قلت لها باسكو حبيت نزيد نرفد لي كونيسونس تاعي الليفل، يعني مستوى يعني طالع تزيد كيما نقول تزيد العبد يحل مخك، تزيد النيفو نتاعك يطلعوا. قالت لي اسك راح تولي. قلت لها انا صراحه قلت لها اذا طاح عندي ان بوست شباب في فرنسا وكذا، قلت لها نخدم. ما قلتلاش نخدم كاع حياتي في فرنسا، كان نخدم 5 ans 6 ans 7 ans نرفد اكسبيريونس ونعاود ندخل للبلاد باش نجيب هذيك لا كومبيتونس تاعي للبلاد نعاون بها بلادي، نعاون بها البلاد. الشباب الجزائري الصالح خوتي العزاز، اليوم نجيب لكم جنائي واحد، نجيب لكم شاب صالح موهوب يخمم على بلاده، حاب يدير الخير في بلاده، جاي يقرا يخدم الحمد لله، حب يزيد يوسع معلوماته ويزيد يعرف بزاف حوايج ويرجعهم للجزائر ان شاء الله، ونعاونوا بهم الاجيال الصاعده باذن الله ان شاء الله. قلنا الحوايج المهمين صافي 3 حوايج اللي لازمين قبل ما تجي، هذا خاصه لي زيتيديون. هذا لي زيتيديون بزاف. هذا كومبوس فرانس تي سي اف لازم يكون عندك النيفو تاع اللغه البي 2، ولازم لك ثانيه واش هي ريليفي دو نوت يكون شباب. لازم يكون ريليفي دو نوت شباب. الولاد ما معدي الرطرباج يكون على بالكم انتم كيفاش تردوه ريليفي دو نوت ملاح. المهم ما ديروهاش حاجه اللي باينه، المهم راك تعرف منه وانت ريقل الحوادث. التروازيام شوز لونتروتيان في كومبوس فرانس. ما تقول له راني حاب نقعد راني حاب نرجع، راك فاهم؟ اعرف كيفاش قال اخويا انا جيت حبيت نروح نقرا في فرنسا، حبيت نزيد، حبيت نعرف حوايج بزاف، حبيت نتعلم، حبيت نزيد النيفو نتاعي من هنا، حبيت نخدم في فرنسا ان بيريود بعد ما نكمل قرايتي باش نزيد شغل ندير ليكسبيريونس ومن هنا، ومن بعد نرجع للجزائر باش ابري. مهم لازم تعرف كيفاش، ما تقولوش انا سي بون نروح ولا نكمل نرجع ولا لازم تعرف كيفاش، ولازم تحسوا باللي انت كي تحكي معاه تقنعوا يشوف فيك شو اللي يشوف يسمعك بالله تحكي من قلب، وما تخافش. ديما نقول لكم ما تخافوش برك احكي نورمال، راك تحكي مع انسان كيما انت كيما هو، ماكش تحكي مع نورمال. اوكي هنا كملنا من البلاد. الحوايج درك المهمين نهار كي يعطيوك الفيزا وتوصل لهنا. قلنا الحاجه الاولى هضرنا على ليبرجمون قلنا تقدر تحوسوا على ليبرجمون اذا ما عندكمش حتى معرفه، ما عندكم حتى واحد تعرفوه، ما عندكم والو، خلاه هنا ابداو بالبون كوان كيما قلت لكم. ها غير هنا برك الفوق مكتوب البون كوان، ادخلوا اكو فيه بزاف ديال ريغلاج، ومن هنا تدخل دير الفلتر تاعك، دير تحوس على دار ولا تحوس على كولوكاسيون ولا على منا ولا على منا، تلقى دار باذن الله. تجي لهنا
قلنا ليبرجمون حكينا عليه. حاجه الدوزيام خويا نبيل واش هي واش لازم دير؟ كي توصل هنا خلاص ايبرجمون عندك هنا سورتو لي ستوديون تروح تدفع كوارتك في لافاك. واش لازم تجيب معاك من الجزائر كواغ تصافي اللي يطلبوهم عليك بزاف؟ اكزاكتومون تجيب كاع لي رولفي دو نوت تاعك ديبلوم تاع الباك هادو كاع ديرهم دي فوتوكوبي بزاف باسكو هنا فوتوكوبي يجيك غاليه لي بروميير طون دير لهم فوتوكوبي في الجزائر وتجيب 20 باك 20 رولفي دو نوت دير فوتوكوبي الدوسي تاعك كومبلي كوا دير فوالا ديبلوم ديبلوم كلش دير عليه فوتوكوبي والكواغ. 20 فوتوكوبي والكواغ الثاني عندك اكستري دو نيسونس يدومونديوه بزاف هنا اون فرونسي بيان سور داكور. عندك كازي جوديسيير باش تطلع الكارت كونسولار بطاقه القنصليه بطاقه هذه تخرجها الكارت كونسولار تروح للقنصليه تاع الجزائر يخدموا لك كارت كونسولار باللي تولي مسجل في قنصليه وين راك ساكن صافي وين عندك ليبرجمون زعما نقولوا عندك ليبرجمون في الناف كات تروح للقنصليه نتاع كريتاي تولي تابعك شغل القنصليه تاع كريتاي باسكو هنا في فرنسا كاين بزاف من في باري كاين بزاف لي كونسولا وكل ديبارتمون عنده كونسولا تاعه. وعفسه تري امبورطونت قول لي. لافير خويا هنا كي تجي ايتوديون تنسكري في الكونسول يخدموا لك كارت كونسولار اوكي بعد عامين يعطوك كارت ميليتير تسمى راك نحيت مشكل كبير في حياتك. خبر الشباب يعجبكم هذا ما كانش ما يخرجكمش عسكر ويحوسوا عليكم ما ومنا كانش. تروح العسكر اوبليغاتوار. هنا تسجل في القنصليه بعد عامين قرايه يبعثوا لك لاكارت جون لاكارت جون سي بون تولي خلاص تنحي المشكل من راسك. تنحي مشكل كبير من راسك. سي فري هذه معلومه مليحه شباب خلاص. بون انسكريت في لافاك كي انسكريت في لافاك يلزم تنسكري ثاني دير لاسيورونس كاش ما صرالك الدواء كذا فاصون هذيك جينيرالمون يديروها في لافاك كي تنسكري كاينه معاها لاسيورونس. بون راك انسكريت الحمد لله خرج لك السيرتيفيكات سكولاريتي خلاص راك بديت تقرا يلزم تدفع تيتر سيجور في لا بريفيكتور. هذا ولا قداه لازم هما كي يعطيوك ديجا فيزا يعطيوك فيزا تاع قداش هما كيعطوك فيزا فيها 3 موا يعطيوك فيزا فيها 3 شهور 3 موا ووقتها عندك الحق باش تدفع في لا بريفيكتور. لا بريفيكتور تدفع نورمالمون دون لي 3 موا كي سويف كي تدخل عندك 3 موا بور ديبوزي صافي في 3 شهور هذوك اللي عندك فيهم الفيزا لازم 3 شهور هذوك تدفع فيهم. تيتر سيجور تاعك تيتر سيجور ساهل يدومونديو لك ايبرجمون يدومونديو لك سيرتيفيكات سكولاريتي والفيزا باش طلعت وشويه كواط هكذا شويه فوتو شويه منا شويه داكور ديبوزي تيتر سيجور يعطوك ريسيبيسي قبل ما يخدموا الكارطه يعطوك ريسيبيسي فيه شهرين 3 شهور. داكور كي يعطوك ريسيبيسي التم الواحد يلزم يبدا يخدم شويه. داكور اصبر ساعه قبل ما ندخلوا في الخدمه قبل ما كي تدفع هي من المستحسن كي تجي غير كي تجي صافي تفرز الامر تاع الانسكريبسيون في الجامعه وتفرز الامر تاع ليبرجمون لازم تدفع تما ولا عندك الوقت ولا كيما حبيت؟ لا دو بريفيرونس يلزم تدفع التم. علاش تدفع التم؟ تدفع التم باش كواغتك يخرجوا لك فيت يخرجوا لك رابيد. داكور اوكي انت تربح كواغتك باش تبدا الخدمه باسكو هنا توصل الشهر تكون جمعت 10 ملايين في الجزائر 10 ملايين اي 500 يورو 500 يورو ما تحكملكش شهر لازم تعرف تسير صاحبي. صح. كيفاش تلقى خدمه وانت ايتيديون وين تقدر تلقى خدمه؟ احكي لنا ابري باسكو على بالنا كي تجي ايتيديون في الشهر الاولاني هذاك نقولوا وقت تدفع كواغتو من بعد يخلصوا لك هذوك الدراهم اللي جبتيهم لازم لك خدمه لازم لك تدخل دراهم. كيفاش خويا نبيل احكي لنا انت على الخبره نتاعك كيما نقولوا على الاكسبيريونس نتاعك اللي فوتها كيفاش لقيت خدمه كيفاش وين لقيت خدمه احكي لنا شويه بلي ديتاي ان شاء الله خويا. تفضل. بون الخدمه كي توصل هنا الخدمه تري امبورطون خاوتي. علاه كي تبدا تخدم المشاكل تبدا تحلهم شويه راك فاهم كي ما تكونش خدام صعيبه شويه يعني راك تصرف دراهم ماشي يدخلوا صعيبه شويه يلزم تبدا الخدمه. والخدمه هنا والله خاوتي سهله يلزم غير تحوس بها وان شاء الله ربي يفتح عليكم. كاين جروب فيسبوك تاع لي زيتوديون الجيريان التما ديجا يعاونوكم قبل ما تجوا وهنا كي توصلوا ثاني يعاونوكم. لي جروب هادو دي جروب في فيسبوك جروب في فيسبوك واسمه ايكاف ايتوديون اي كادر الجيريان اون فرانس. نديروا لكم ان شاء الله ليان في لا ديسكريبسيون في صندوق الوصف نخليه لكم تحت هذا ان شاء الله ندير اسمح لي دقيقه. هذا الجروب هذا اللي في فيسبوك جروب تاع لي زالجيريان تاع لي زيتوديون دي زالجيريان اللي يقراو في اوروب سي صا تاع لي زالجيريان
اللي قراو هنا في فرنسا في فرنسا ولاو خدامين ولاو يعني عندهم دي بوست. ايوا داكور. وكاين لي ستوديون جدد اللي تما تبوزي اي كيستيون كاع خاوتك راح يريبوندي، ولا تقول لهم راني نحوس في الخدمه يبعثوا لك دي ميساج. داكور صافي جروب هذا ديجا اللي تري سيريو، وان شاء الله بهذا الجروب تلقى الخدمه. انت صافي احكي لنا على انت اسك انت لقيت فيه خدمه هذا الجروب هذا عاونوك منه؟ انا بيرسونيلمون مش الجروب هذا اللي لقيت به الخدمه. انا الخدمه الاولى اللي لقيتها في لو بون كوان، درت انونس قلت لهم فوالا راح نقري مات رياضيات لي بتي زيلاب يعني تاع البريمير وكذا وكذا. قلت لهم راني راح نقري، درت لهم طاريف تما للساعه ونروح لهم للدار بديت نقري. التم عيطوا لي هنا يحبوا بزاف لي بروف كذا كذا. التم بداو يعيطوا لي، كانوا عندي 5-6 دي زيلاف كنت نروح لهم للدار نعطي لهم دي كور 2 سوايع ساعه تهز فيها 20 اورو، 2 سوايع 40 وتجيب دراهم فيها بيان، وما فيهاش يعني ما فيهاش بزاف تعب، فيهاش تعب. تقري ولاد صغار، وشي لا موين داج اللي تقريهم انت؟ انا كنت نقري 11 12 14 سنه، تقريهم المات، كنت نقريهم مات فيزيك شيمي، وكل واحد في واش فور، كل واحد واش يعرف روحه في واش فور. منها يقدر واحد حاب مات يقري مات، واحد حاب اونغلي يقري اونغلي. هذه جينيرالمون تمشي. وكاين بزاف في لا ريستوراسيون تخدم في لي سواري، الصباح تقرا، العشيه في لي سواري تخدم، هكذا الويكاند تخدم سيرفور، تخدم هنا بزاف سا مارش بيان. وسي فاسيل هكا باش تلقى خدمه، سي فاسيل. هنا ما يلزمش تحشم. اكزاكتومون. زيد قلنا لا ريستوراسيون. ولا ريستوراسيون كيفاش تروح زعما انت لي ريستورون كبرها؟ هي من المستحسن تشوف انترنت ولا تروح سور بلاص خير؟ هي تروح سور بلاص، ديبوزي سيفيات. انا نخدم جبت سيفيات، امبريميت سيفيات، بونجور تدخل تقصر بيان نضيف كذا، تهدر برزانه كذا، تحط سيفي تاعك راني نحوس خدمه راني ايتوديون، هو ان بليس هاك بكواختك ما تحشمش، حط سيفي تاعك وعيطولك تحط 100 سيفي، كاين 10 15 واحد يعيط لك تخدم. صافي ماهيش تروح تحط في النهار تروح تحط سيفي ولا زوز ومن بعد ما يعيطولكش تقول لازم تحط بارتو. لازم تحط بارتو 100 سيفي، حط ماك خاسر والو، راك تدور حط سيفيات. وبصح برك حاجه ثانيه نثبت لكم عليها، كي تحبوا تحطوا لي سيفي خوتي ما تمدوهش لاي واحد في الريستورون. كي تدخل زعما ريستورون زعما تحوس في السيستم تاع في الريستوراسيون، تدخل دوموندي ديما ريسبونسابل. رحت الماكدو ولا رحت الكويك ولا سيرتو هذوما لي شان لو لي ريستوراسيون الكبار تلقى فيهم خدمه فاسيل. توجور دوموندي ريسبونسابل، لو ريسبونسابل يجيك ريسبونسابل تقول له تفضل السيفي نتاعي، يكون السيفي نتاعك شي راح يروح للبيرو صافي، ماهوش راح يروح لابوبيل. اكزاكتومون. وكاينه ثاني خدمه هنا بزاف، هذه خاصه الجزائريات بزاف يخدموها وخدمه نقيه، يقارديو دراري صغار في الدار، غارد اونفون ولا بيبي سيتينغ. تنسكري كاين بزاف لي زاجونس هنا، تبعث لهم السي في تاعك. هنا بزاف البنات يديروها، تبعث لهم السي في تاعك وهذوك يعطوك طفل ولا بنت صغيره، تجيبها من ليكول تديها للدار تريح معاها حتى باباها ولا يماها يكمل من الخدمه واكو تخلص بيان مليحه. وابري قدا تخلص هكا في الساعه واحد تخلص. كيما لي ستوديون جو بونس ما يخلصوش بزاف، جو بونس كيما تاع لي كور باغ اكزومبل كي تمد دي كور بور دي زيلاف هذيك تخلص جينيرالمون، باسكو هذيك حاجه نفهم. هذيك حاجه كي تقري تخدم شغل ما يخلصوك نورمال، ما يخلصوك نورمال، يخلصوك كإنسان ماكش إتيديون ولا يخلصوك نورمال. بصح كي تخدم هذه تاع البيبي سيتينغ ولا تاع إتيديون ما يقدروش يخلصوك اون سوم كبيره بزاف، ولا ريستوراسيون صافي راح يخلصوكم اونتر 600 700 للشهر. مي الإتيديون ساعد بوكو شغل مام خاطرش انت كي تروح تكري ولا منا إتيديون مام ليطاو يعاونكم ينقصوا عليك الكرا زعما تلقي الدار ب 500 اورو تقام لك ابري بواحد 200 زعما يعطوك 300 هكذا. شوف صافي ديجاك معاهم في الكوتي تاع الواي ومنا، مي هما يعطيوكم هذوك يعطيوكم لا سوم هذيك يخلصوها باسكو انتردي يخلصوا ايتيديون اكثر من جو بونس 700 اورو ولا جو سي با شحال. مي بصح هذوك الصوار يعاونوك بزاف، خاصك ايتيديون تقرا تخدم تا با الطون باش تفز الدراهم منا. ايوا بون كاينه بيبي سيتينغ قلناها. كاين ثاني ديميناجمون، كاين بزاف لي سوسي هنا هذه بزاف لي جون تاعنا كيطلعوا خاوتي ديميناجمون. كاين بزاف لي سوسيتي يديروا ديميناجمون
تقول لهم الويكاند راني ليبر، تبعث لهم سيفي كذا تعاون الناس دير ديميناجمون. لازم تكون شويه كي شغل لازم تكون الكوست، وهذه للرجال خاصه شغل الديميناجمون مرة ما تقدرش تخدموا باش تفهم. الديميناجمون واش هي الديميناجمون خاوتي اللي ما يعرفوش؟ ديميناجمون هي زعما انا عندي دو كاميون ولا ندير للناس يحولوا، زعما انت كي شغل حاب ترحل من الجي تروح تسكن في قسنطينه ولا تعيط انت للشركه يجيو هما يديروا لك الديميناجمون، يهبطوا لك حوايجك يوصلوهم من البلاصه هذيك ويطلعوهم. شغل جبت كاميو وخلصتو وجبت صحابك. مي هنا يعيطوا ياسر للشركات، كي شغل يعيطوا للشركات، الشركات هذو يخدموا لي زيتيديون بزاف لي زيتيديون. اوكي